تعالوا بقى عشان قفشت رنجايه وهعذبها معايا النهارده. شفت فيديو في قناه ام ياسر، ام ياسين، ام سامي، حاجه كده يعني، لطريقه شوي رنجه، وبصراحه عجبتني. هو الرنجه في ناس بتاكلها كده بحكم ان هي مدخنه يعني، وفي ناس بتشويها في الطاسه. ام ياسين بقى جابتها زي ما هي كده وقعدت تشويها على النار. فبصراحه الطريقه دي ايه حمستني ان انا اجربها. فمع بعضنا كده ايه واحده واحده ونشوف اتيكيت شوي رنجه. هي بتقول اللي المفروض ان الطريقه دي بتفرقع. المفروض اللي هي بتقول الطريقه دي ما بتطلعش دخان، بس انا شايف دخان بيطلع. اديني. بس هي بصراحه مطلعه ريحه حلوه قوي. بس هي خطر، محدش يجربها عشان بتلسع. هي بمسافه ما بتشم النار الجلد بتاعها بيتشال كده زي ما انتم شايفين. انا شامم ريحه شويه شعر. شعر ايدي طري يا ام ياسين. ربنا يسامحك يا ام ياسين، بس هنكمل برضه. هنكمل. العب، دي بتفرقع. بس هي مطلعه ريحه حلوه الصراحه. العب، البطروخ ظهر اهو. ده البطروخ الخشن مش الناعم. لا الرنجه دي شكلها كده تبقى عالميه. بس كفايه كده يا باشا، كفايه كده، انا اتلسعت. بعد بقى يا باشا اما شويتها كده على النار، قامت جايه وفاصله دماغها كده. بس يا باشا ونقطع كده ايه من عند بطنها كده يا سيدي على الريحه، ونفصل بقى ايه الدماغ والحاجات اللي جواها دي. هي فتحتها بقى بايديها بقى. نص البطروخ طلع معايا سليم. اوه عمال يطلع دخان. ده يتاكل كده. بسم الله. سامعين القرمشه؟ عالميه. احلى حاجه فيها اللي انا قلت له انا عايز رنجه دلع. ليه؟ لان هي المفروض بتحدق بعد السوا. نطلع النص التاني من البطروخ. شايفين البطروخ الخشن عامل ازاي؟ ننضف يا باشا كده شويه فيها. ونجيب بقى يا باشا الشوكه دي كده من اولها ونحاول نشيلها. ايه ده؟ اتفصلت. ام ياسين ما عملتهاش كده، كان نفسي اطلعها كامله نصين كده هتطلع مهريه. لا اهي طلعت ايه؟ طلعت ايه؟ اي خدمه ام ياسين. وكده يا باشا طلعنا الشوكه بتاعتها. وكده بقى يا باشا بقى معانا رنجايه مشويه ومخليه. وعشان شويه الدلع بقى يا صاحبي جبنا طماطم متقطعه وليمون وبصل عشان يطهر المعده وشويه طحينه وعيش، ونقطع بقى ونقول ايه بسم الله. ناخد حته كده البطروخ دي وندوقها بالطحينه. بسم الله. جامد جامد. عصرة بقى ليمونه كده. والله العظيم الناس ما حاسه بقيمه الجمال ده. انا معرفش الناس اللي ما بتحبش الرنجه دي عايشه ازاي. فص كده يا باشا بقى رنجايه وعليه عصره ليمونه، ونلف كده بقى يا باشا في قلب الطحينه. ايه الجمال ده؟ شريحه طماطمايه بقى وبعدها قطمه بصلايه. طب واحده اللي عالمي دي يا باشا تتاكل حاف يا باشا. ايه الجمدان ده؟ وصفه ام ياسين طلعت جامده. والبطروخ ده كده ننزل كده في قلب الطحينه. يا لهوي ياما، ايه ده؟ ايه ده؟ طبعا استاذ امينه شايبه لو شافت الفيديو ده هتضربني بالنار. احنا بقى عايزين نعمل لقمه فيها كل حاجه، فيها حته بطروخ وفيها حته رنجه مع عصره ليمونه مع حته بصلايه، مش مشكله خليها كده، مع حته طماطمايه كده. يا لهوي العيش اتفتح مع تغميس الطحينه. يعني ياما يبقى اسألوا عليا بعد الفيديو ده. اشوفكم على خير. سلام.